Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va réaliser un gâteau au chocolat. C'est un gâteau magique. Je dis magique parce que c'est un gâteau au chocolat aux courgettes. Ça fait un peu bizarre, mais vraiment, il faut essayer pour voir. C'est super bon. Salam alaikum, كي دايرين لاباس عليكم بخير نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحه جيده يا ربي امين. اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد الحلوه اللي غتجيكم في شي شكل وغتجيكم غريبه، ولكن كونوا متاكدين غادي تحماقوا عليها. الجاتو اللي غنقدم هو الجاتو او شوكولا بالقرعه الخضراء بالكورجيت. كتجي رائعه وما في الدماش، وسورتو الوليدات الصغار اللي ما كياكلوش الخضره كندخلوها لهم في الحلوه بيان سور. كتجي شي حاجه رائعه، وكنتمنى ان شاء الله الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تابوناو معايا وديروا لي جيم وتخليوا لي الراي ديالكم في التعليق وتبارطاجيو مع الناس اللي عزاز عليكم. وكنتمنى تبعوا الفيديو حتى للاخر، حقاش فريمون هذا الكاطو ما جيش وحطيتو. هذا الكاطو معتمد عندي، ما غاديش نجي نحط لكم وصفه ما صادقاش. فريمون هذه الوصفه رائعه، ما واخا نشكر لكم فيها نتا نعيا، كتجي رائعه رائعه. باش نطول لكم بزاف، غادي نخليكم مع الطريقه ديال التحضير ديال هذا الكيك. On va commencer par faire fondre 200 g de chocolat noir au four micro-ondes ou d'un bain-marie. غادي نبداو نذوبوا الشوكولاط الاسود ديالنا 200 غرام في الفران الكهربائي ولا في bain-marie. Et après on va éplucher la courgette. ومن بعد غادي نقي القرعه. Pour la courgette j'ai utilisé une grande, sinon vous pouvez utiliser deux petites. هنا بالنسبه للقرعه الخضراء انا استعملت قرعه كبيره كيف ما كتشوفوا. تقدروا تستعملوا يا اما وحده كبيره يا اما جوج صغار. Alors, pour la courgette, il faut la râper dans ce côté-là qui est fine. هنا بالنسبه للقرعه الخضراء خاصنا نحكوها في هذه الجهه اللي رقيقه كما كتشوفوا معايا. نقدروا نستعملوا غير هذه. Et moi pour gagner du temps, je vais utiliser un robot électrique. انا غير باش نربح الوقت غادي نستعمل انا الحكاكه الكهربائيه. Et là quand vous voyez la courgette elle est bien râpée. هنا كيف ما كتشوفوا معايا القرعه الخضراء كيفاش حكيتها كتجي رقيقه كيف ما كتشوفوا. Je vais laisser d'un côté et je vais commencer pour préparer le gâteau. غادي نخليها هنا على جنب وغادي ندوز باش نكمل التحضير ديال الجاتو. Alors, je prends deux saladiers et je vais séparer 4 œufs. Je vais mettre les jaunes d'œufs à part et les blancs d'œufs à part. هنا غادي ناخذ واحد جوج ديال الجبانيات اللي غادي نخدموا فيهم الجاتو، وغادي نقسم 4 ديال البيضات. غادي ندير الصفر بوحدو والبيض بوحدو. Ensuite, j'ai besoin un sachet de sucre vanille. من بعد غادي نحتاجو ساشيه ديال السكر الفاني. Et ensuite, je vais utiliser 5 grandes cuillères à soupe de sucre en poudre. Et من بعد غادي نحتاجو 5 ديال المعالق كبار ديال السكر السنيده. Et après, je vais mélanger le sucre vanille avec le sucre et les jaunes d'œufs. ومن بعد غادي نخلط مزيان الصفر ديال البيض مع السكر السنيده والسكر الفاني. Ensuite, je vais rajouter 2 grandes cuillères à soupe de cacao non sucré. وهنا غادي نزيد جوج ديال المعالق كبار ديال الكاكاو المر ماشي الحلو، حقاش ديجا حنا عندنا الشوكولاط حلو وعندنا السكر السنيده. Après mélanger le cacao, ensuite je rajoute le jus de courgette avec un peu de courgette. هنا من بعد ما حركت مزيان الكاكاو غادي نزيد الماء ديال القرعه، نعصرها مزيان ناخذ الماء ديالها وغادي نزيد تقريبا النص ديالها، يعني باش نبداو كبدايه نبدا بالنص ديال القرعه الخضراء وغادي نخلط. Et je mélange. Et ensuite, je rajoute 3 cuillères de maïzena, sinon de la farine. ومن بعد غادي نزيدو 3 ديال المعالق ديال المايزينا ديال دقيق الذره، ولا غادي ندير في بلاصتها الفرص اللي عندك غادي ديريه. Et après, je prends le chocolat qui est déjà fondu et je vais le rajouter sur ma préparation en gardant 2 à 3 cuillères à soupe pour la fin de la recette.
هنا غادي ناخد الشوكولات اللي ذوبته وغادي نديرو على لا بريباراسيون على هاد المقادير اللي خلطنا، وغادي نخلي واحد 2 معالق حتى 3 المعالق باش غادي نخليهم الاخر ديال الكاطو باش نزوقوه. et je mélange le tout وغادي نخلط الكل. et là je vais battre le blanc en neige وهنا غادي نطلع الابيض ديال البيض en neige. Et là, je prends le reste de courgettes et je vais le mettre sur la préparation. وهنا غادي ناخد القرعه الخضراء اللي خليت قبيله وغادي نزيدها على هاد البريباراسيون، هاد المقادير اللي خلطنا. et je vais mélanger le tout وغادي نخلط الكل. كما كتشوفوا كنستعمل غير الطراب اليدوي. Et là, je vais prendre le blanc d'œuf et je le rajoute sur ma préparation et je mélange le tout doucement et légèrement. هنا غادي ناخد البيض ديالي غادي نزيدو على الخليط الاول وغادي نحرك بشويه حتى يدخل ليا هذاك البيض في الكاطو. كنظن كلشي كيعرف هاد الطريقه كنديرو بها الكيك. Ce gâteau, c'est pas un gâteau compliqué à faire et comme vous allez voir le résultat, vraiment c'est génial et c'est top. هاد الكاطو ماشي صعيب باش يدار، ولكن ملي كتشوف الريزولتا ديالو الفينال ديالو كيفاش كيجي شي حاجه رائعه. تقدروا ديروا هاد الكاطو كتحدي ولا كلعبه مع وليداتكم ولا مع شي واحد غادي عندكم. تقدروا تقولوا ليه اشنو كاين في هاد الكاطو. حتى واحد ما يقدر يطيح على الكاطو بانه فيه كورجيت، يعني تحدي رائع. وغديريه تحدي مع راسك حتى نتيا الا درتيه ما غاديش تثيقي بانك درتي فيه واحد القرعه خضراء لداخل. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو يا ربي امين. ولا لاحظتوا اننا راه ما استعملناش الزبده وغادي يجي ميدم بحال درنا فيه كيلو ديال الزبده، ولكن تبارك الله كيجي شي حاجه زوينه فريمون زوين. et voilà la préparation après bien mélangée. هنا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما خلطت مزيان البريباراسيون ديال الكاطو كيفاش جات. Et pour le moule, j'ai utilisé un moule de 18 cm, vraiment un moule petit. Je mets un papier four. هنا بالنسبة للمول أنا استعملت مول ديال 18 cm, vraiment un moule صغيور. Et si vous voulez mettre un grand moule, vous pouvez doubler la quantité des ingrédients. إلا بغيتو تستعملوا مول كبر من هذا تقدروا دوبلو غير المقادير. Mais vraiment أنا استعملت مول صغيور. Et voilà le gâteau. Après je vais sortir l'air qui est dans le gâteau. Je vais faire cette méthode. Voilà. هنا غادي نخرج غير الهواء اللي تيكون داخل في الحلوى، غادي نحركه بحال هكا ولا كنخبطوه بشويه عليه بحال هكا فوق البلون طرافاي غير باش يحيد لنا داك الهواء اللي لداخل. Et j'ai une autre solution. Si vous n'avez pas un petit moule comme ça, vous pouvez mettre une casserole vraiment petite comme ça. Franchement ça va, c'est la même taille de le moule. هنا الا ما كانش عندكم مول صغيور تقدروا تستعملوا غير كاسرونه، تقدروا تدخلوها الفران اللي ما تكونش فيها الايد. فريمون هي قدها قد المول كيف ما كتشوفوا، وتقدروا تستعملوها في بلاصه المول تدخلوها الفران. الوغ بور لو مول هنا بالنسبه للمول غادي تدهنوه بالزبده وديروا ليه لا فارين ولا ديروا ليه البابيي ديال الفران. Et je vais le mettre au four chauffé à 180 degrés pendant 25 à 30 minutes. وهنا دخلتها الفران نسخن على درجه الحراره ديال 180 درجه تقريبا 25 دقيقه، ما بين 25 حتى ل 30 درجه. وهنا من بعد ما خرجتها كيف ما كتشوفوا معايا زوقتها بهذاك الشوكولات اللي بقى ليا اللي خليته قبيله، ودرت فوق منها رقائق اللوز. بالنسبه لا ديكوراسيون هذه بالنسبه لكم اختياريه، كل واحد ويدير اللي بغا فوق منها.
Après, le gâteau qui est sorti de four, j'ai mis un peu de chocolat que je laissais tout à l'heure avec les effilés des amandes. Pour la décoration, c'est au choix. Vous pouvez mettre comme vous voulez. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم لا غوسيت ديالي وكنقول لكم à la prochaine fois ان شاء الله.